السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا باحسن الاحوال. كما راكم شايفين اليوم راني رايحه لكارفور، منها نستعمل لا كانيوت فيديليتي اللي كنت خلصتها، يعني اللي كنت دفعتها في لا فيديو اللي فات، يعني كنت شرحت لكم في لا فيديو اللي فات. اليوم ان شاء الله راح نشري 100 اورو باش كيدوبلا لي ثاني لي زافونتاج كارت في لا كارت فيديليتي. بالنسبه لهذا لو بون بلون حنخلي لكم لو لين اللي مازال ما شافش لا فيديو تاع لو بون بلون، راح نخلي لكم لو لين ان شاء الله. دونك فوالا كيما راكم شايفين راني داخله الكارفور. وشنو انا هالمره يعني ما استعملتش بزاف لي بون برودكسيون مع لي رومبورسمون، يعني كانوا قلال شويه، ولكن يعني قدرت نقتصد يعني في الاخير، يعني في الاخير يعني تقريبا 15 اورو اوليو د 100 اورو هكذاك. باش كان شي حوايج اللي نقدر ثاني ستوكيهم راح نشرح لكم كامل يعني او فور ميجور. يعني هنايا كما راكم تشوفوا راني نصور لكم في المغازان، ولكن صراحه جري وصلت للحانوت جويهت الحانوت يعني لو مغازان جويهت الساعه ونص، وكنت لازم جويهت ل11 كنعاود نولي للدار لانه لازم كنحوس وليدي من ليكول. الوقت كيجري بالخف سورتو كي نكونوا هكذا في الحانوت. دونك فوالا بك ديك المره بالنسبه للتعليقات اللي يقولوا لي يعني دوماج كما عندهمش كارفور قدامهم، ان شاء الله يعني كنحاول ندير لكم لي كاتالوج تاع لي زونطخ ماغازان، كندير لكم واش تقدروا تقتصدوا منهم، لانه انا ما نقدرش كنروح باغ اكزومبل لو كلير بعيد عليا بزاف ولا اوشون بعيد عليا بزاف، ولكن كنحاول ندير لكم لو كاتالوج يعني واذا كان فيه حاجات يعني كنقدروا نقتصدوا فيها. واذا كنتم موافقين خلوا لي كومونتير اون بار دانفو. دونك هذا هو بالنسبه واش حبيت نقول. وهنا كما راكم تشوفوا عاودت ديت الحليب اللي شريت، يعني كاين حوايج ديتهم من الخطرات اللي فاتوا وزدت عاود درتهم هاد الخطره، لانه كيما هاد الحليب كان مازالو كما راكم تشوفوا اون بروموسيون، مازال لو رومبورسمون تاعو في شوبيميوم، وكيما عندي زوج شوبيميوم دونك كنقدر نزيد نقتصد يعني 2 مرات هاد الحليب. وثاني في ليكوش لقيت ليكوش هارموني، وهذا يعني حاجه مليحه سورتو بالنسبه للامهات اللي يستعملوا بزاف ليكوش. انا دوكا يعني حاليا كنستعملهم غير لا نوي. هاد ليكوش باغ اكزومبل كتقدروا ديروا الرومبورسمون تاع 3 اورو في كوبو نتورك و2 اورو في لابليكاسيون كوتي. وثاني كاين افونتاج كارت في لا كارت فيديليتي. دونك فوالا يعني راني غير جري حبيت بك نقول لكم ديك الخطره. وحده خلات لي تعليق قالت لي لو سكيب كاين 4 اورو بون دو ريدكسيون لاصق في لا بواط. راح نوريه لكم يعني دوكا راح نوريه لكم وشنو سي مونتاج، يعني الصوت بالك يسبق الصوره. هاوليك لو سكيب دونك كما راكم تشوفوا 70% في لا كارت اون بليس ان بون دو ريدكسيون 4 اورو، راح يستقام لكم لو سكيب تاعكم غراتوي. دونك هنايا كيما راكم تشوفوا كي وصلت للدار راح ندير لكم كامل لو ديتاي تاع لو روتور دو كورس. من المفروض كان 100 اورو، يعني في الاخير كيستقام لي غير ب 16 اورو وشي حاجه. اكيد بعد ما نحو لي بون ريدكسيون، يعني ما عجبتش بزاف لي بون ريدكسيون، راح نوري لكم او فور ا ميزور. ما عجبتش يعني عجبت لو بون ريدكسيون هذاك 7 اورو بور 70 اورو داشا كنت وريتو في ما دانيير فيديو. جا خرج لي عندي واحد اخر ثاني هذا اللي خرج اون كاس. دونك هذا واش استعملت وراح نشرح لكم. وثاني لي رومبورسمون يعني ما كاش بزاف لي رومبورسمون. انا وشنو استعملت لا كانيوت اللي كانت عندي من قبل، دونك وصلت اون كاس كي قالت لي 100 اورو، المهم 100 اورو وشي حاجه، لانه شريت لي بوم ما حطيتهمش هنايا.
خلصت دابور عطيت لها لو تيكيت كاس هذاك 7 بور 70 يورو داشا، ومن بعد استعملت لا كانيوت، والباقي خلصتو كيما نقولوا مع لي بون ريدكسيون بيان سور، والباقي خلصتو من جيبي. واكيد من بعد كندير الغومبورسمون في لي زابليكاسيون. بك حاجه حبيت نقولها من قبل ما نبدا، انا كي نقول يعني باطل اكيد نحي لا كانيوت، هذيك لا كانيوت راح يحطوها لي في لاكارت تاعي، ومقداش كنحب كنستعملها. واكيد انا ديما كنروح للكارفور، يعني ديما كنستعمل يعني، واذا لا كانيوت تاعي الدوبلات يعني فيها فايده، لا بروشين فوا نروح يعني ما نديش معايا دراهم كنستعمل لا كانيوت. دونك ما كثرش الهضره في هذا الموضوع، راح نبدا في لو ديتاي تاع لو بون بلون. دونك كيما راكم تشوفوا هنا عندنا الويل، مانيش عارفه اذا كانت تبان ليكم هنايا، غنحطها هكذا باش تبان ليكم. دونك هذه هي الويل، فيها 3 ريتلات، نورمالمون دير 7 €23. لا كانيوت الدوبلات لي في هذايا، لانه من لاباج 8 ل 27 يعني كنت شرحت ديجا لا كانيوت راح تدوبلي كي نشرو من لاباج 8 ل 27 في الكتالوج تاع الشهر تاع كارفور. دونك ولات لي داروا لي 4,92 في لا كانيوت، يعني في الاخر استقامت لي غير ب 2,31. يعني كي نشوفوا الليتر واحد هنا كاين 3 ريتلات 2,31 3 لتر، يعني حتستقام لي ب 77 سنتيم لو لتر. alors que شفت le premier prix تاع لو لتر تاع الويل في كارفور كيدير 1 euro et quelques. donc voilà. ثاني هذوما لي بات moi je trouve Panzani je trouve vraiment ثاني c'est une super affaire. ثاني هاد لي بات نورمالمون كيديروا 2,52 €، ولا كانيوت راح تدوبلا لكم على هاد لو برودوي بيان سور، راح تدوبلا لكم كي تشرو 100 € داشا. دونك دوبلات لي لا كانيوت هنا ولات لي 1,71 سنتيم. يعني في الاخر كي كي نشد لو بري ونحي لا كانيوت يعني يبقى لي هذوما غير ب 80 سنتيم، يعني 4 € لو كيلو تاع لي بات. الوغ كنشوفوا لو بروميير بري تاع كارفور يدير بالك 80 سنتيم لو كيلو، يعني سافو فريمون الكو على لي بات. هنا كيما راكم تشوفوا شريت لا كومبوت اندروس، عندي 3. هنا عندي 3 كومبوت اندروس كنديرهم هكذا باش كتبان ليكم، كنحطها هكا. عندي 3 لي كومبوت هذوما يديروا 1,35 €، دونك 3 هذوما يديروا 4,05 €. هنا وشنو مديت لي بون ريدكسيون تاع 1 € كي نشري 3. هاد لي بون ريدكسيون هما لي بون كارفور اللي خرجوا اون كاس. وهنا حندير غومبورسمون تاع 50% في لابليكاسيون تاع شوبينيوم، وثاني تاع 30 سنتيم 3 مرات في لابليكاسيون كوبو نتورك، يعني في الاخر حيستقام لي غير ب 12 سنتيم هاد لا كومبوت. فوالا بالنسبه لا كومبوت. عندي دونك عندي بولب دو طوماط، كما تشوفوا هنايا شريت 2 بولب دو طوماط. هنايا راح تدوبلا لكم لا كانيوت فيديليتي تاع كارفور بيان سور كي تشرو 100 € داشا، نورمالمون دير 1,77 € الوحده. هنا عندي زوج 3,54 €، داروا لي 1,42 €، يعني بقاو لي تقريبا 2 € وشي سنتيم، يعني ثمن يعني تاعهم 2 € يعني 1 € الواحد. و سي فريمون سافو الكو، سورتو اذا كنتو زعما كتستعملوها البولب دو طوماط. انا كنستعملها سورتو كي ما تكونش عندي طوماطيش تاع الحب، يعني كنستعملها لي فريمون براتيك في الجواز ولا في لي صوص طوماط ولا. دونك فوالا. دونك كيما راكم تشوفوا هنا لي كوش، هاد المره جبت هارموني.
لانه ما لقيتش بريميوم، جبت ارموني. دونك الثمن تاعو هو 31، يعني كنتو شفتو في لا فيديو تاع كنت في المغازان. وهنا داروا لي 24 اورو فاصل 8 في لا كانيوت فيديليتي. هنا قدرت نمد ان بون ريدكسيون تاع 2 اورو اللي لقيتو في لو سيت بومبيرس. وهنا كنقدروا نديروا رومبورسمون تاع 3 اورو في لابليكاسيون كوبو نتورك، و3 و2 اورو في لابليكاسيون كوبو نتورك. يعني في الاخر بقى لي هذا باطل وفيه البينيفيس تاع 80 سنتيم. دونك لي كيندر ديليس كنت ديجا شرحتهم في لا فيديو بريزيدونت. دونك زدت شريت باكي واحد اخر يدير 5 اورو 76 سنتيم، داروا لي 3 اورو 92 سنتيم، يعني بقى لي 1 اورو 80 لو كيندر ديليس. مليح هاي لو غوتي. شريت يوب هذا المخطره، شريت ديك الخطره كانت تاع فرومبواز، هذا شريت غو فريز. دونك كنت شرحتو هذا ثاني يدير 1 اورو و 98، داروا لي 1 اورو 34 في لاكارت فيديليتي، يعني سقمني ب 64 سنتيم. كاين ثاني لو كومومبير ثاني كنت شرحتو في لا فيديو بريسيدونت، ولكن زدت شريتو. دونك 1 اورو 92، داروا لي 1 اورو 30 في لاكارت فيديليتي، يعني هذا في الاخر سقمني ب 62 سنتيم. زدت شريت لو فروماج بلو يدير 2 اورو 69 سنتيم، داروا لي 1 اورو 88 سنتيم. دونك في الاخر سقم لي غير ب 80 سنتيم. هنا وشنو شريت؟ شريت هذوما مش عارفه اذا تبان لكم. دونك لو سكر فاني، كنقربها هاك الكاميرا باش تبان. فوالا دونك هكذا باش تبان لكم مليح. دونك لو سكر فاني شريت زوج. هنا شريت مدغسكر، وهنا شريت سكر فاني نورمال، وهنا لا ليفور شيميك. كان الثمن تاعهم 2 اورو شي حاجه، يعني الواحد، يعني في زوج. عندي الثمن تاعهم هو 5 اورو 68 سنتيم، داروا لي 3 اورو 88 سنتيم، يعني بقاو لي 1 اورو 80 الزوج. دونك فوالا ما فيهمش لي رومبورسمون، ما فيهمش لي بون ريدكسيون. دونك شريت هاد الخطره، يعني ما استعملتش بزاف لي بون ريدكسيون ابار لي كوش ولي كومبوت. هذا ما كان. وهذايا فرانشمون جو تروف سي سوبر افير ثاني. على هاد بودر داموند كيدير 2 اورو 88، في زوج كيديروا 3 اورو 92. هنا كنقدروا نديروا رومبورسمون تاع 1 اورو 50. عفوا هنا كيما قلت لكم في زوج داروا لي 5 اورو، يديروا 5 اورو و76، داروا لي 3 اورو 92 في لا كانيوت. يعني كي نحي كي نشد لو بري تاعهم ونحي لو بري تاع لا كانيوت حيبقى لي ب 1 اورو و 94. وهنا حنديروا رومبورسمون تاع 50 1 اورو 50 فلاش برومو. 1 اورو 50 فلاش برومو راهم دايرين رومبورسمون تاع هذا فلاش برومو. دونك سا فو ثاني اذا كنتو ديروا دي غاتو افيك لي زاموند، ولي زاموند على بالكم لي غاليين. دونك سقاموا لي 44 سنتيم الزوج. هنا وشنو ثاني شريت سباغيتي. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا السباغيتي 2 اورو 54. دونك هنا داروا لي دونك راكم تشوفوا 2 اورو شي حاجه، داروا لي 1 اورو 67 في لاكارت فيديليتي، يعني بقاو لي ب 78 سنتيم الزوج. يعني يعني تقريبا يعني 40 سنتيم للواحد. وكما راكم تشوفوا يعني هذوما فيهم 1 كيلو. Moi je trouve franchement ça vaut vraiment le coup على لي بات والبيل، لانه سي رار كو زعما كاين هكذا زعما بوكو دو بون ريدكسيون كنحصلوا عليهم gratuit. à part la dernière fois j'ai les pâtes panzani
كنحطو فيهم لا غومبورسمون في لابليكاسيون. واكيد اذا كنا يعني محتاجين الحاجه ما نستناوش حتى تحطوا في لابليكاسيون. كي تكون اون اوكازيون ثاني كنشروهم ب 40 سنتيم الباكي، الواحد يعني البروفيت. واش بقالي ثاني دونك ها لو روتور دو كورس. زدت شريت باكي واحد اخر تاع لو لي، لانه كاين الغومبورسمون تاع شوبينيوم. في لو غومبورسمون تاع شوبينيوم هذا كيدير 10 اورو، يعني كان ناقص 30% في راكم شفتوه يعني في لا فيديو. وهنا نزيد ندير غومبورسمون تاع 3 اورو في لابليكاسيون تاع شوبينيوم. انا وشنو لابليكاسيون تاع شوبينيوم عندي زوج منهم، وحده ليا وحده للزوج ديالي. يعني ديك الخطره كانت على لو كونط تاع الزوج ديالي، وهاد الخطره حتكون ليا. وهكذا يعني كدرت ان تي بو ستوك تاع لو لي يعني. وثاني لا دات باش يتبريما الي ان تي بو لوان. دونك هذا هو بالنسبه للحليب. خاصني دوكا خاصني الشيبس. دونك كما راكم تشوفوا لي شيبس هذوما ثاني الى تاعهم برومو. نورمالمون كان الثمن تاعها هو 8 اورو 15، حطوا لي 5 اورو 54 5 اورو فاصل 54 سنتيم في لاكانيوت فيديليتي. يعني استقاموا لي هذوما لي شيبس كامل 2 اورو 61 سنتيم. كما راكم تشوفوا سي ان باكي دو عفوا كنبوجي un petit peu الكاميرا باش تشوفوا. سي ان باكي دو 6. دونك فوالا خصني حاجه. دونك هنا شريت لو فرomage رابي. دونك شريت هنايا هنا فيها 500 غرام 500 غرام. هنا ثاني لا كانيوت دوبلنا يعني لو برودوي. نورمالمون كيدير 3 اورو 80 الواحد، هنا في زوج 7 اورو 60. حطوا لي 5 اورو فاصل 16 في لا كانيوت، يعني بقاو لي بزوج اورو و44، يعني 1 اورو و20. وهاد الكريير فرانشمون il est bien parce que ça fond كي نحطو فوق لي غاتان ولا فوق لي بيتزا. انا اول فوا كنستعمل لو بروميير بري اون فات تاع كارفور، كنشريه كي تحطو فوق لو غاتان يعني ما يذوبش يعني لو فرomage. انا وشنو هنايا لا دات تاعهم مازالها يعني حتى المواد لو 11 شهر نوفمبر. انا الطون وثاني فيهم 500 غرام 500 غرام. دونك فوالا. وثاني شريت كيما قلت لكم لي بوم. دونك هامليك لي بوم اللي شريت من كارفور. دونك فوالا. دونك اون كيس زاد خرج لي ان بون ريدكسيون كيما وريت لكم 7 اورو كنشري 70 اورو. بالك حنستعملو نهار الاثنين اذا حب ربي سبحانه، لانه هو لو ديرني جور يعني تاع لو موا. ها لا كانيوت يعني كدوبلي ان شاء الله. يعني لا ثاني لقيت يعني مازال لي بروموسيون كنزيد نبروفيتي. هذوما لي برودوي كامل اللي وريته لكم يعني كانت دوبلات لي في لا كانيوت من لا باج 8 حتى ل 27. واش حبيت نقول ثاني دونك كي وصلت كيما قلت لكم كي وصلت لي يعني الريزومي تاع هذا كي وصلت اون كاس هو 100 اورو. نديت لها 7 اورو كنشري 70 اورو داشا. ونديت لها لو بون ريدكسيون تاع لي اندروس لا كومبوت و تاع لي كوش هارموني. دونك وصلت كامل 90 اورو داشا. داروا لي 61 اورو في لا كانيوت. دونك كانت هكذا راكم شايفين السمانه اللي فات ميم با السمانه في الفيديو اللي فات. دونك هالخطره ودات لي 61 اورو 14 سنتيم. دونك كنت في 90 اورو داروا لي 61 اورو في لا كانيوت. وفي لي رومبورسمون راح يدخل لي 13 اورو تاع لو رومبورسمون.
في الاخر يعني في الاخر كاستغام لي لانه قبيلات نسيت ما نحيتش 80 سنتيم تاع البينيفيس تاع لي كوش ارموني، يعني حيستغاموا لي كامل يعني ب 15 اورو. دونك هذه هي لا فيديو تاع اليوم. جيسبر كو لا فيديو تاع اليوم نال اعجابكم، واذا كان عندكم اي سؤال ولا استفسار خلوه لي. وبالنسبه لي زابليكاسيون شوبينيون كوكو نتورك كوتي فلاش برومو اوسي كامل هدرت عليهم، راح نخليهم لكم كامل اون بار دانفو. نقول لكم تهلاو في رواحتكم، يا لا بروشين فيديو وفيديو ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.